وهسه السؤال الك ابني مهند. اي استاذ، اي اسال. هاي شنو هاي ولك انت جاي تسوي؟ هو هاي شنو هاي؟ ولك تلعب بوبجي بالمدرسة؟ ها استاذ، مو الحساب استوني مشتري وارد اجربه. ولك جا تريد تجربه بالمدرسة؟ هذا من مشتري؟ استاذ، اشتريته من متجر ايجار بإدارة البياتي، الرابط مالتهم فوق بال bio، كل شيء متوفر عندهم. قوم قوم ولك، يلا روح جيب ولي امرك وتعال. استاذ، انت قايل مهند جيب ولي امرك وتعال، انا وابوه ايش بيه مهند؟ عمي، ابنك مهند ما يحترم المدرسين وظال هنا يلعب بوبجي وفوقاها غبي. لا، ما اسمح لك، ابني مو غبي. شلون عرفته غبي؟ هسه اقول لك شلون غبي. ابني، هاي البيضة مال يا حيوان؟ ها، مدري وين شايفها، يمكن مال مطه استاذ. ها، شفيت؟ ولك هاي البيضة مال مطي يا مطي، ذيك وياها مبينة بيضة كلب. ترى انت اغبى منه. اخذ ابنك اطلع برا.